تلك اللحظات المجنونة التي نستطيع بها أن نحلق بخيالنا بعيدا، محطمين كل السلاسل والموانع، لسنا مضطرين للتبرير حينها. العدالة نحن من يصنع حدودها، الشر نحن المحاكمون له. نصنع عالما مثاليا تتحقق فيه كل أحلامنا وتصوراتنا، لا مستحيل فيه. نلتقي بمن نحبهم حتى وإن كانوا قد رحلوا لعوالم أخرى، فعقلنا قادر على التجوال بين مراحل الزمن بحرية. هي لحظات من يقظة حلم تفصلنا عن واقعنا، تنسينا مرارة أيامنا. لم نتوقع يوما أن تمضي بنا الحياة إلى هذا السوء. رغم كل التطور الذي حصل مؤخرا، إلا إننا ما زلنا على حافة الهاوية. نخشى المرض، نخشى الحوادث. أكثر من ربع سكان العالم مهددون بالمجاعة. القوي منا ينقض على الضعيف، هذا يتهم ذاك وهذه تلوم تلك، وأعمارنا تتهالك يوما بعد يوم بانتظار عسى أن يأتي الأفضل. نسير وفق قوانين هم بالأساس قد فشلوا في السير عليها، مطالبين بتحقيق الفوز باستمرار، مجبرين على تعلم ثقافة العنف والقوة ومحاولة السيطرة على الآخرين. كل ذلك ونحن فاقدين للحرية بكل أشكالها، حتى أهمها ألا وهي الحرية الفكرية. اتبعنا أسلوب التقليد وانتهاج طرق هي معبدة بالأساس، أسلاك شائكة تمنعنا من التجوال أبعد من الذي خطوه هم لنا. تلك هي أقسى أنواع العبودية، فلتكن لنا ثورة فكرية شاملة، ولنحرر مناطق العقل من عبودية قوانينهم، لتنطلق إبداعات فكرية خالصة نختط لها طرقا جديدة فريدة من نوعها. بهذا نحقق التميز والتفرد والإبداع لنا ولهم، وتصبح حينها لحظاتنا المجنونة حقيقة ملموسة بين أيدينا.